بدأت معركة أحد، والتقى جيش المشركين الذي يبلغ عدده 3000 مع جيش المسلمين الذي يبلغ عدده 700. وكالعادة في بداية المعارك بدأت المنازلة بين أفراد. تقدم من المشركين طلحة ابن أبي طلحة وقال من يبارز، فتقدم له الزبير بن العوام وقتله، فكبر النبي وكبر المسلمون. وقال النبي إن لكل نبي حواري، وحواري الزبير بن العوام. قام الجيشان والتحم الصفان واشتدت المعركة، وكان حمزة ابن عبد المطلب يقاتل قتالا شرسا. تبعه أحد المشركين لا يريد القتال، إنما يريد قتل حمزة، إنه وحشي بن حرب، وكان ثمن قتله لحمزة أن يعتق من رقه. يقول وحشي: جهزت حربتي وكنت أتحيل الفرصة لأقتل حمزة، رأيته في المعركة كالجمل الأورق، لا يقوم إليه أحد من المشركين إلا صرعه، حتى رأيت الفرصة فرميته بحربتي فاخترقت أحشاءه، فقام ويريد الوصول إلي، ولكنه غلب وسقط على الأرض. ولما علمت أنه قد مات أخذت حربتي وهربت من المعركة. انتشر بين المسلمين خبر مقتل حمزة. حمزة أسد الله قتل، ومع هذا كانوا يقاتلون كالأسود، ومنهم رجل اسمه حنظلة. ومعركة أحد كانت ليلة عرسه. لما سمع منادي الجهاد ركض إلى المعركة دون أن يغتسل من جنابته، واخترق الصفوف حتى وصل إلى أبي سفيان ورفع السيف يريد أن يقتله، لكنه قتل غدرا من وراء ظهره. فرآه النبي بين السماء والأرض تغسله الملائكة، فسمي حنظلة الغسيل. تفوق المسلمون وصاروا يقتلون من المشركين، وسقطت راية المشركين على الأرض لا تجد من يحملها. وخالد ابن الوليد كان يحاول أن يخترق الصفوف ولم يستطع، فالرماة كانوا يحملون رماتهم وأقواسهم ومستعدين، كانوا يحمون ظهر المسلمين. وفر المشركون والمسلمون يجمعون غنائمهم. الرماة رأوا هذه الحالة وتركوا مواقعهم ونزلوا إلى الغنائم، خالفوا أمر الرسول. وكان قائدهم عبد الله بن جبير ينادي: يا عباد الله اثبتوا، أيها الناس اثبتوا واسمعوا كلام النبي. ولكن لم يبق على الجبل إلا عبد الله وثلة قليلة من المسلمين التزمت بأمر النبي. خالد بن الوليد رأى ظهر المسلمين قد انكشف، فالتف من وراء الجبال ليكشف ظهر المسلمين، وجاء خالد وصار يقتل في المسلمين. وجاء فرسانه ودخلوا ساحة المعركة يبحثون عن رسول الله. وكان النبي في بضع من أصحابه، عدد قليل، أما أكثرهم فهم بعيدون عنه منشغلون. انتبه النبي إلى اختراق المشركين صفوف المسلمين وهم على غفلة، فصاح منادي لهم: يا عباد الله هلموا إلي. فسمعه خالد وسمعه المشركون، فعرفوا أنه في هذا الاتجاه فأسرعوا إليه يريدون قتله. ولم يكن معه إلا 7 من الأنصار و2 من المهاجرين. فلما اقترب المشركون منهم قال النبي لأصحابه: من يردهم عنا وله الجنة، من يردهم عنا ويكون رفيقي في الجنة. فقام أحد الأنصار يردهم حتى قتل، ثم الثاني يردهم حتى قتل، والثالث، وهكذا حتى قتل 7. وبقي مع النبي سعد بن أبي وقاص عن يمينه، وطلحة ابن عبيد الله عن يساره. نثر النبي النبل لسعد وقال له: ارمي سعد فداك أبي وأمي. وصل المشركون إلى النبي وصاروا يرمونه بالسهام والحجارة، فجرح وجهه وجرح جبينه وكسرت رباعيته وأصيب بدرعه، فدخلت حلقتين من المغفر في وجهه. وصلت مجموعة من الأنصار ودافعت عن النبي حتى قتلت المجموعة كاملة، وقام طلحة يدافع عن النبي حتى قطعت أصابعه وشلت يده.
ولما رأى الصحابة من بعيد هذه الثلة المؤمنة تتساقط واحدا تلو الآخر وهي تدافع عن رسول الله، وأذهلهم دخول خالد وكتيبة المشركين، أسرعوا إلى رسول الله واختلطت الصفوف، وصار الواحد لا يعرف أصحابه من أعدائه. وقتل المشركون في المسلمين وكادوا يصلون إلى رسول الله، لولا ثلة قليلة بقيت تحمي رسول الله، واشتدت المعركة حول الرسول والمشركون يحاولون الوصول إليه. وجاء أبو عبيدة ابن الجراح وأخرج الحلقتين من وجه رسول الله بأسنانه حتى سقط بعض أسنانه، وأبو طلحة يصد عن رسول الله والنبي ينثر له النبل. وأبو دجانة لما رأى النبال تتطاير على رسول الله جاء إلى النبي يغطيه بجسده والنبال تتساقط على ظهره، حتى أم عمارة عندما رأت ما حل بالمسلمين جاءت تقاتل معهم. أما مصعب ابن عمير الشاب المترف فقد أصيب بأكثر من 80 ضربة بالسهام والرماح، وقطعت يده اليمنى فحمل الراية بيده اليسرى، وقطعت يده اليسرى فحضن الراية بصدره. أما حذيفة ابن اليمان عندما اختلطت الصفوف رأى المسلمين حول أبيه يريدون قتله، ظنوا أنه من المشركين فصاح إنه أبي، ولكنه لم يدرك أباه فقتلوه مع المشركين، فقال إنه أبي غفر الله لكم. وظل الصحابة يدافعون عن النبي حتى تراجع المشركون. بعض الصحابة خبأوا رسول الله، وبقية الصحابة والمشركين لا يعرفون أين رسول الله، فصاح إبليس قتل محمد، وظن رجل من المشركين عندما قتل مصعب ابن عمير أنه قتل رسول الله، فصاح قتلت محمد، فضعفت الهمم. ضعفت الهمم عند بعض المسلمين، وجلس بعضهم يبكي والبعض اعتزل، فقال لهم أنس بن النضر ما بكم؟ قالوا مات رسول الله. قال وما تصنعون بعد رسول الله؟ وظل يقاتل حتى قتل. علم رجل من المشركين أن رسول الله لم يمت، فجاء إلى الزمرة التي تحيط برسول الله وقال أين محمد؟ لا نجوت إن نجا. فأراد الصحابة أن يقتلوه، فقال لهم النبي لا، فقام إليه النبي ورماه بالرمح فجرحه في عنقه، فرجع إلى المشركين وهو يقول قتلني محمد. لما انحاز الطرفان أخذ المشركون يشوهون جثث المسلمين، وجاءت هند وشوهت جثة حمزة ابن عبد المطلب. وجاء أبو سفيان يريد أن يتثبت عن مقتل النبي ويسأل أفيكم محمد؟ فلم يجبه أحد من المسلمين. ثم سأل أفيكم أبو بكر؟ فلم يجبه أحد. ثم سأل أفيكم عمر؟ فلم يجبه أحد. فقام له عمر فقال أبو سفيان يوم بيوم بدر. فقال عمر لا سواء، قتلانا في الجنة وقتلاكم في النار. قال أبو سفيان اخرج لي يا عمر. فقال النبي اخرج له يا عمر. فخرج عمر وقال له ما تريد؟ قال أنشدك الله يا عمر أمحمد حي فيكم؟ قال عمر نعم وهو الآن يسمعك. قال أبو سفيان موعدكم العام القادم في بدر. فقال النبي لأصحابه قولوا له نعم هو بيننا وبينك. فالمعركة لم تنتهي في أحد لنصر حاسم لأحد الطرفين، فتواعدوا على السنة القادمة. ورجع المسلمون إلى بيوتهم في المدينة، وفي تلك الليلة بات المسلمون والحراسة مشددة في المدينة، فربما يهاجمهم المشركين. بات المسلمون تلك الليلة في هم وغم وجرحى وقتلى. وفي الصباح أمر النبي أصحابه بالخروج مرة أخرى، وهم في جراحهم وآلامهم أمرهم بالخروج إلى الغزوة، وقال لا يشهد معي هذه الغزوة إلا من شهد أحد. في صباح اليوم الثاني خرج النبي ومعه الجيش المثقل بالجراح إلى منطقة تسمى حمراء الأسد، يريد أن ينتظر المشركين مرة أخرى، فإن رجعوا وجدوا المسلمين في قوتهم وبأسهم، والمشركين أيضا أرادوا الرجوع لكنهم توقفوا،
فترددوا، فجاء رجل إلى النبي أسلم حديثا اسمه معبد الخزاعي، فأرسله النبي إلى المشركين يخذلهم، فلما جاء إليهم وجدهم منشقين صفين، صف يريد الرجوع إلى المسلمين والقضاء عليهم، وصف خائف من المسلمين، فقام معبد بدوره وخذلهم وقال: إن محمدا وأصحابه جمعوا لكم يريدون أن يغيروا عليكم، وجاءه من لم يخرج معه بالأمس، فدب الخوف في قلوب المشركين. رأى أبو سفيان قافلة سائرة إلى المدينة، فأراد أن يخدع المسلمين، فقال للركب: أخبروا محمد وأصحابه أننا قد جئنا لنقضي عليهم. فجاء الركب إلى النبي في حمراء الأسد، وقال لمحمد: إن المشركين جمعوا لكم وجاءوا بقوة أكبر، وجاءهم مدد، وذلك للقضاء عليكم عن بكرة أبيكم. فانتظر النبي وأصحابه عدة أيام، ولم يجرؤ مشرك أن يأتي إلى المسلمين، وسميت هذه الغزوة بغزوة حمراء الأسد، وانتصر محمد وأصحابه انتصارا معنويا. سار 20 رجلا من سادات يهود بني النضير إلى قبائل العرب يحرضونهم على قتال رسول الله، وبدأوا بقريش، فجهزت قريش وحلفاؤها 4000 مقاتل، وتابع اليهود طريقهم إلى غطفان وسائر قبائل العرب يحرضونهم على قتال رسول الله. فتجمع جيش عدده 10,000 مقاتل توجه إلى المدينة. وعندما سمع النبي أن الأحلاف تجمعت لقتاله جمع أصحابه يستشيرهم، فقال سلمان الفارسي: يا رسول الله، كنا في فارس إذا جاءت الأقوام تقاتلنا حفرنا خندقا حولنا، فلنصنع هذا هنا. قال النبي: نعم الرأي رأيك. فجمع الصحابة كل مجموعة لهم 40 ذراعا، وبدأوا بحفر الخندق. كان حول المدينة من جهة جبال، ومن جهة أخرى أمر النبي بحفر الخندق، وأخذ يحفر مع الصحابة، وكان الجو حار والجوع شديد، ومن شدة الجوع ربط بعضهم حجرا على بطنه، أما النبي من شدة جوعه فربط حجرين على بطنه. جابر ابن عبد الله قال: يا رسول الله، صنعنا طعاما في بيتنا يكفي لبعض الناس، فصاح النبي: أيها الناس، هلموا إلى بيت جابر، فقد صنع طعاما لكم. وكان عددهم 3000، ومن شدة جوعهم أسرعوا إلى بيت جابر، ودخل النبي وقال: أين القدر؟ قالوا: هذا القدر. فنظر النبي إليه ودعا ونفث فيه، وقال للصحابة: تعالوا. كل منهم يغرف، لم يبق أحد من الصحابة لم يغرف، 3000. يقول جابر: نظرت إلى القدر بعد أن شبع الجميع، فإذا به أكثر مما كان. وهم يحفرون الخندق ظهرت لهم صخرة كبيرة لم يستطيعوا كسرها، فقالوا: يا رسول الله، ماذا نفعل؟ قال: أعطوني المعول. فأخذ المعول وضرب ضربة فبرقت برقة، فكبر النبي وقال: أعطيت مفاتيح الشام، إني لأرى قصورها الحمر. ثم ضرب ضربة فبرقت برقة، فكبر النبي وقال: أعطيت فارس، إني لأرى قصور المدائن. ثم ضرب ضربة وفتت الصخرة وقال: الله أكبر، أعطيت مفاتيح صنعاء، إني لأرى أبوابها. وصلت أحزاب الكفر إلى المدينة فوجدوا الخندق. هذا الخندق كان يمنعهم من الوصول إلى المدينة ودخولها، وكان عددهم 10,000، أما المسلمين عددهم 3000. عندما رأى المسلمون هذا الجيش الكبير ازدادوا إيمانا ويقينا، وعلموا أن النصر لهذا الدين. أما المنافقون المندسين بين الصفوف ازدادوا خوفا. حاول المشركون اختراق الخندق ولكنهم لم يستطيعوا،
لأن سهام المسلمين كانت ترميهم، فوجدوا منفذا في الخندق فاخترقوه بقيادة عمرو بن ود، فتصدى لهم بعض الصحابة بقيادة علي بن أبي طالب. عامر بن ود دعاهم للمبارزة، فقام إليه علي بن أبي طالب وقتله وهرب البقية. وتأخر الصحابة عن صلاة العصر حتى النبي لم يصلي العصر حتى غربت الشمس. بعد غروب الشمس صلى صلاة العصر، وذلك بسبب انشغالهم بالمعركة. استغل هذه الفرصة سيد بني النضير الأخطب ابن حيي، وتسلل إلى المدينة إلى يهود بني قريظة حلفاء النبي، وطرق الباب على سيدهم، وسيدهم هو كعب ابن أسد، وطلب منه أن يقاتل المسلمين إلى جانبه، وقال: نحن نقاتل إلى جانبك. فرفض، وظل يلح عليه حتى أقمعه. فنقضت بني قريظة العهد مع رسول الله، وكانوا يجاورون المسلمين، ولم يكن في بيوت المسلمين إلا النساء والأطفال، لا أحد يحرسهم. فأرسل بنو قريظة جاسوسا إلى بيوت المسلمين يستكشف الأمر، فرأته صفية بنت عبد المطلب عمة النبي، فأخذت عمودا وضربته على رأسه فسقط صريعا. خاف اليهود، ظنوا أن هناك من يحرس المسلمين. انتشر الخبر بين المسلمين أن يهود بني قريظة نقضوا العهد، فدب الرعب في الصفوف، وانسحب المنافقون وشقوا الصف. الآن المسلمون في محنة شديدة، وفجأة دخل رجل اسمه نعيم بن مسعود. قالوا له: من أنت؟ قال: أنا من غطفان، أسلمت ولم يعلم بي أحد. أمرني يا رسول الله، أعطني أي أمر. قال له النبي: خذل عنا ما شئت، اذهب إلى المشركين وخذلهم عنا ما شئت. وكان نعيم ذكيا، ذهب إلى اليهود وقال لهم: إن قريش لن تقاتل معكم، فإن انتصرت، وإلا رجعت وتركتكم لمحمد، ولا تستطيعون مقاومته، محمد سيقضي عليكم. الآن ما الحل؟ قالوا: ماذا نفعل؟ قال: اطلبوا منهم رهائن، خذوا رهائن واحتجزوهم، وذلك لكي لا يتراجعوا. وذهب إلى قريش وقال لهم: إن اليهود غدروا بكم، وسيطلبون منكم رهائن، وهذه الرهائن يسلموهم إلى محمد وأصحابه. يعني ذهب إلى كل طرف يحدثهم بكلام. في ليلة السبت أرسلت قريش إلى اليهود أن لن نجلس في هذه الأرض أبد الدهر، فقوموا معنا نقاتل محمد. فقالت اليهود: تعلمون أن الليلة سبت، وأن القتال عندنا فيه محرم، اليهود لا يقاتلون يوم السبت، ثم أننا لن نقاتل معكم محمد إلا بعد أن تسلمون رهائن. فلما سمعت قريش ردهم قالت: لقد صدق نعيم، كلامه صحيح. فأرسلت إلى اليهود أننا لن نرسل إليكم رهائن، فقوموا نقاتل محمد. فقالت اليهود: لقد صدق نعيم، وقريش غدرت بنا. فاتهم كل فريق الآخر، ودبت الفرقة بينهم، ونجحت خطة نعيم. أما المسلمين في تلك الليلة فبدأوا بالدعاء، فاستجاب الله لهم، وأرسل لهم جنديا من جنوده وهو الريح. كانت ريحا باردة قوية، خلعت الخيام وقلبت القدور، وخاف المشركون. استمر الحصار ما يقارب الشهر، والنبي لا يدري ما يحصل بعد الخندق. فجمع الصحابة وقال لهم: أريد رجلا واحدا يأتيني بخبر القوم، ويكون صاحبي يوم الجنة، يوم القيامة، يكون في الجنة معي، يكون رفيقي في الجنة يوم القيامة. فلم يقم أحد، وأعادها مرة ثانية وثالثة: من يكون متطوعا لهذا الأمر
ويكون رفيقي في الجنة. لم يقم أحد، الأولى والثانية والثالثة. فنظر النبي إلى كاتم سره حذيفة بن اليمان، وقال له: قم يا حذيفة، وأتنا بخبر القوم، ولا تفعل شيئا، أريد الخبر فقط، لا تقم بأي أمر. فتقنع حذيفة وتسلل من الخندق ودخل بين صفوف المشركين، وكانوا مشغولين تلك الليلة، فالبرد شديد والظلام حالك والرياح قوية والخيام تطير والقدور تقلب والرعب في صفوفهم. فصار ينظر بينهم، فرأى أبو سفيان فأراد أن يرميه بالسهم، وكان يستطيع أن يقتله، ولكنه تذكر كلام النبي بأن لا يفعل شيئا، فتسلل ورجع إلى النبي يبشره بانسحاب المشركين. فقد قال أبو سفيان: إني راجع إلى مكة، فمن أراد الرجوع معي فليرجع. وانسحب جيش المشركين، ونام حذيفة تلك الليلة. وفي الصباح لم يبق أحد من المشركين، الكل انسحب، الجميع انسحبوا. ولما علم النبي بالنصر قال: الآن نغزوهم، الآن نحن نسير إليهم. بعد أن انتهت غزوة الأحزاب، رجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته عند أم سلمة، أراد أن يضع سلاحه. جاءه جبريل عليه السلام وقال له: يا محمد، ماذا تريد أن تفعل؟ قال: أضع سلاحي، فالحرب قد انتهت. قال جبريل: أما نحن، أي الملائكة، فلم نضع أسلحتنا، والحرب عندنا لم تنتهي. اذهب إلى بني قريظة وإنا سابقوك إليها، نقذف الرعب في قلوبهم. خرج النبي إلى المسلمين مناديا: أيها الناس، لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة. توجه المسلمون إلى بني قريظة، ولم يتخلف إلا من له عذر، كسعد ابن معاذ، لأنه أصيب بسهم في كاحله. وسبقتهم الملائكة، وسبقهم رسول الله، وفي طريقهم ستغرب الشمس. فاختلف الصحابة: هل نصلي العصر الآن أم في بني قريظة؟ فصلى جزء من المسلمين في مكانه، وقال: إن النبي أراد أن يتعجلنا. وجزء أخذ بنص الحديث، جزء من المسلمين أخذ بنص الحديث ولم يصلي العصر إلا في بني قريظة وقت العشاء، تأخر. ولما وصلوا إلى رسول الله أقر الفعلين. أحاط المسلمون بحصن بني قريظة، وأرسل اليهود إلى رسول الله يسألون عن حكمه فيهم، فقال: قتل الرجال، الحكم قتل الرجال، وسبي النساء والذراري، وأخذ الأموال. قالوا: نريد رجلا من حلفائنا يحكم فينا. فجاء حلفاؤهم الأوس هم حلفاء يهود بني قريظة، جاءوا إلى رسول الله، فقال لهم النبي: أترضون أن يحكم فيهم رجلا منكم؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: فالحكم لسعد بن معاذ. فأرسلوا إلى سعد بن معاذ، فجاء سعد وقال: أحكم فيهم أن يقتل رجالهم وتسبى نساؤهم وذراريهم وتقسم أموالهم. إذن حكم سعد بأن يقتل الرجال وتسبى النساء والذراري وتقسم الأموال. قال النبي: الله أكبر، حكمت فيهم حكم الله من فوق 7 سماوات. فنفذ الحكم فيهم إلا نفر قليل دخلوا في الإسلام، فعفى النبي عنهم. ونزف جرح سعد ابن معاذ وهو في المسجد، وسال دمه وتوفي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد اهتز عرش الرحمن لموت سعد. ولما حمل في الجنازة، حمله الصحابة في الجنازة، قالوا: إن جنازته خفيفة. فقال النبي: إن الملائكة تحمله معكم.